الواحد لما يعمل نظام طاقة شمسية بحط مصرياته لفوق وتحته، بس انا بدي اعرف ليه اوقات بصير تخبيص؟ ليه الناس بتخبص؟ شوفوا لي هيدي الوراي هون. عندي هذا النظام، ما حنحكي عن القصص اللي بنحكي دايما عليها، بس هون في شيء فظيع اكتر واكتر، وهو هيدي. عندي هيدا اللوح الزايد. عندي هيدا اللوح الزاد، فما اذا طار هيدا اللوح ما رح يطير على الهوا ويمكن يقتل له بني ادم او يعمل جريمه. عشو مثبته؟ شوفوا لي اياه من هيدي الزاويه. بسبب ما صار بده يزيد لوح. طب هيدي الزياده، طب اعملها شي مرتبه، انه نحن يابا زدنا وحطينا لنا زند. شوف شوفوا لنا جريمه. هذا الزند اللي مثبت فيه مع شو ملحمه؟ هيدا الزند تخيلوا معي حامل هيدا الوزن، هذا الوزن الفوقي. هي ما قصة وزن لوح، قصة وزن الأحمال الرياح، ال wind load. ما هيدا حطيره، وأنا مأكد إنه هيدا حطير، وإن شاء الله ما يطير يا رب. مش حرام واحد يتكلف تفرق معه بس على panel لوحة وحدة يخبص، شي بيقهر والله، شي بيقهر. بتعرف قد ايه وفر؟ ما وفر شيء.